الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. أنا عائشة بنت إعجاز دروگے. أيها الإخوة الحضور، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آبائي وإخواني، حفظكم الله ورعاكم. أريد أن ألقي أمام حضراتكم خطبة وجيزة عن التقوى. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. يوصي النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث بالتقوى فيقول: اتق الله حيثما كنت، اتق الله في السر والعلن، في الشدة والرخاء، في الصحة والمرض، في السفر والحضر. اتق الله في المعاملات والمعاشرة، في البيع والشراء، في التجارة والوظيفة. اتق الله في الأخلاق، في الكلام مع الناس، في المشي إلى الأسواق. اتق الله في كل زمان ومكان وفي كل حين وآن، لأن الله عز وجل مطلع عليك في جميع أحوالك. أحبتي في الله، هذا الحديث يستلزم منا أن نكون مراقبا لله عز وجل في كل شأن من شؤوننا. فما هي التقوى إذن؟ هي التزام أوامر الله عز وجل واجتناب نواهيه. ومن أفضل ما قيل في التقوى قول سيدنا علي رضي الله عنه حين سئل عنها فقال: هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. أختم خطبتي بهذه الكلمات القليلة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.